Excuse me, sir, what are you listening to? I'm listening to the same rock song over and over and pretending I'm playing drums in the band and we're at a concert and there's a huge crowd and my crush is in the audience and everyone loves it and thinks I'm really cool. But in reality, I don't play the drums at all and I'm actually heading to an all hands meeting at my consulting job. Bon, كما شفتوا في la vidéo موسيقى، bon, موسيقى عندها واحد l'impact بزاف كبير هنا في l'Algérie، في المجتمع، ماشي في l'Algérie، وليت نحصل كلشي في l'Algérie. Bon, الموسيقى عندها دور كبير بزاف في المجتمع تاعنا وكاين بزاف الناس يحرموا الموسيقى، يقولك بلي الموسيقى حرام، الموسيقى ما تنسمعش. درت فيديو شويه هكا على الموسيقى وعلى الصوالح، الناس اللي تحرم الصوالح في الدين. صعب يسمع موسيقى حرام، صعب يبين يرقد حرام، كلشي حرموه. Mais voilà, je pense بلي الموسيقى هنايا عندها شغل كاينه منها، فاهم؟ الموسيقى كاينه منها على حرام في الدين الاسلامي، malgré ما كايناش احاديث عليها، ولا كاين اللي يقول لك لا، قال الرسول صلى الله عليه وسلم باللي كي تسمع موسيقى ربي يذوب لك رصاصه في ودنك. رصاصه في وقت الرسول قلت كاينه رصاصه؟ عبالك tu peux pas inventer احاديث من راسك صاحبي، فاهم؟ سوا هذا اسلام او اسلام تاني تكذب عليه، تقول الرسول صلى الله عليه وسلم قال وما قالش. المهم، نظري الشخصي علاه، mon point de vue، علاه الموسيقى حرام. Bon, موسيقى كي تكون داير kit main في ودنك ولا تسمع موسيقى تاع روك ولا بالك تعيش في واحد ال monde ماشي تاعك، تولي تبدا تخيل صوالح، راك فاهمني؟ Par exemple, ما عندهاش بزاف كنت تسمع في موسيقى l'Angleterre لعبت contre la Croatie، contre كرواتيا، et كي كملوا ال partie الشعب تاع l'Angleterre، les Anglais، كملوا ال partie غناو في الستاد، غناو واحد الاغنيه اسمها Wonderwall. l'Angleterre ايا غناو واحد الاغنيه اسمها Wonderwall، اي الشعب كان يغني هذه الاغنيه، الشعب يصفق. بالك كانت شغل حنايا ك supporters تاع بولا عفسه vrai شابه هذه، شغل الشعب يغني هكا. نحط لكم دروك فيديو تشوفه. المهم، شغل عفسه شابه كيما راكم تشوفوا، شغل قشعريره وكاع. اي وليت كما نحط هاد الموسيقى اللي غناها هذا الشعب في ودني، وليت نتخيل روحي في un autre monde صاحبي، في عالم اخر. تخيل روحي بلي نلعب بولا مع بيلينغهام، غادي marquer but، غادي نحطها في الجول، الشعب يغني لي، راك فاهم؟ مني نتخيل روحي على حسب الموسيقى اللي راني نسمعها، فهمني؟ على بها الدين الاسلامي محرم منا الموسيقى، je pense محرم الموسيقى على هاد العفسه، وين متحش روحك انت وتحس روحك انسان كاع اخر. انا عطيتكم مثال بهذه الاغنيه. كاين اللي يسمع روك، كاين اللي يسمع روك، على بالك الروك c'est une musique satanique، موسيقى شيطانيه، عبدو الشيطان وكاع الدم، فاهم؟ دير الطقوس وكاع. اي اللي يتسمعوا الروك على بالك تلقاهم هابيل، تلقاهم شياطين. كاين اللي يدير لك cercle بهذيك تاع النجمه، كان يتخيل روحه sais pas يقتل في واحد، يدير في الطقوس، راك فاهمني؟ الروك، الروك c'est satanique. مش كاش واحد يجي عندي يقول لي لا الروك من لا، الروك c'est satanique. نشت بزاف الناس مهابيل تاع روك، surtout هنا في l'Algérie، يدير لك coupe هنايا وطلع لك سباك شحال. والله العظيم métal c'est كائن شيطاني. كاين واحد عرضوه في النهار، قالوا له الروك يمجد للشيطان. قال لهم عشت حياتي complet وما على باليش الشيطان شي يمجد، باش نعرف باللي الشيطان يمجد الروك. ما هو كان يكذب، mais على باله باللي راه يمجد في الشيطان، بصح على بالهم الدور. بعد قالوا له لا، الفيسا تاع cuir والطفار طوال وكاع guitare métal، هادو صوالح تاع الشيطان. قال لهم تاني عاش 100 سنة وعاش بزاف حياتي وغادي نعيش فوق 100 سنة وما على باليش الا الشيطان يلبس فيستا تاع cuir وكاع. voilà voilà، c'est bizarre. المهم ولا علينا، على بيها قلت لكم باللي الموسيقى هذه هي شغل موسيقى تعيشك في un autre monde، في عالم اخر كاع، وكي تدمن عليها بالك c'est grave. اما انا كشخص باغي الموسيقى، كون مديش موسيقى نهبل، فهمني؟ اللي قليل نسمع موسيقى ونتخيل روحي في ذاك العالم اللي راني باغيه. هذه هي. Bon، هذه pour la vidéo تاع اليوم، باش نهضر لكم على الموسيقى، موسيقى بتيلكو تاع l'Angleterre. كان معكم سامقار، السلام عليكم.